بدهرت كينات زلو كينات مع كانت زينا معراب نيو كينات إيران بغمي شتوم أبزي مس إيران زقبر زلو كينات أمريكا إسرائيل بدهرت كيناتون معرتي بدرونات الميسايلات زقبر كلس اتبترغات زقبر كينات مهلاو مجنزابي دلي أبزنيت الرخا كينات اتنعمتات نعالم أبزقبت نيوليبرال واتحساسبه بعفشا معراباوي هاتسياوي إمبراطوريا مغني قبولن حقاون مقبر اتنعبيت معرابوين مع كان زيانات تتصاوتون زتصاوتو زلوارك كويناتيو بنقفيتا وعين زمرمر CNN, BBC, Fox News, The New York Times, The Washington Post, MSNBC, كم رويترسن Associated Press زامسلات كالازيانا نزبي بزعبات قج الزلو الرياء قرصات حيزانين زهبام مبزعتو إجيزة نربحاتات منقست انتقالاتن اتهم نعالم زقواتات اور السفو لي ربحا بزحولين ترخاتات زقرطام ازات انتانزي بعال أمريكاوي فلوت غازيت انيان مهورن سنة غازيت انياناتن كريسيج نتابلع الكوربريز بال مرخاو بزهان زغربو نغفيتا بموساد تبتاب كوينات إيران أتوكيرو زلسسيو زمهرت ولد سماتاتا دالي ولو سعيد محمد ناباهم كبله كسامو داتا لايك شير نداقبركم نيقزارو سخم تعزبتي أبوتا كومنت نداكافلكم كسامو داتا خصعبني بخبر عدم بعفشو تترخى بوحدو نتاب زحلف عامتا زرانيا كوينات روسيا يوكرين إسرائيل حماس إيران أمريكا إسرائيل كمي كم زترخ أمت كب سبات دما حابريتا كمي كوصدوا خمزلوم نقحات كب زفتنيو دابنت روسيا أبلع اليوكرين زقبرتو وفري إذن معكنا زينا كم ورار تحسات هقراو حقي شكان أبلع لسباونت يوكرين دما كم قدع عمت روسيا بزبل ترخا كزنتو انقلوه أمريكا أبلع لإيران تقبرو وفرقن كم حدا حقاون سرعات نتسطان عالم نمحلاو زقبر فولي سرعت أمريكا دما نزن مقبار كساب ملوكوتا وزتعم قديتان حلافنتن كم استوها باقير كخترهم قلو إيران جن بانتارو كم تحتاري توكت قبرش براويت مقزاه هزبات تشفشف دكانستيو حجاب كخدانات تقدد وزتن لا تبالي الناتقبابلا زفترو ترخاتاتي زعدل إسرائيل أبلع الفلسطينيين غازا زفتصمتو أموداتا بودب حبرات هاجرات مصنات علي السبهل زسكحك حچفچفا دما مسرس مكلخال مالت إسرائيل نفسان مكلخال لا زغبرتو تبايلو كزونتو سمعنا لنا أبزي بسالا نخلو استقالع محبراو ميديان حيالات نغفتي نزم محاورات ميديا معرابوين زخونو بعال نوام ترومسكي كريس هيج نزوم قدتات وغناونت كقالعوم صنيحم يوم بعفشو كوينات أبعودو قطرا يكون زكاد بقانقا مسلتات تدقفو نقراتن بتنقاقة تحاسيبولو تدالو ترختاتنون يكاديو ابزمس إيران زكاد زلو قجت التقرجت كاب تعودو وي كونتكس اوتيكا تاريخون مخنياتو نتسيلكا بمنصر ربحاتات منقستاون تكالاون بزساماما منقدي كمزة الرغم قباريو نتحققتات علاماتات نتكوينات سويركا أفتصامتات تبصبات تراي بمدهب هزبي نتزقبر بخمي كمزردون زتانسة الرخايو حقاونت مانيفاكتشرين هذا كابت معرابوين ميديا بزعبا قجت إيران زهبو أزيو زقرم سيام حقاونت كمزلون ممثاليو وتادرو سقومتات أمريكان مشارختان مبزعتو إجيزة كم مكلخال أدلاي ويك أدما مكلخال تباهيلو ما يزغلات بانصارو تكبرات إيران تتصابائي زراق السلام قبر الشبراوان زبلوهم وتادرو حيلتات بمعتاق زوباون علماون السلام زرق سرعات لا تباله كله دما زي قبون مخاني زغلات أبزغونت معكنا زينا معرب مغنياتاونت نيتزوم حيلتات تمسرتو لعودي كتريت دلن التانصار تسفحفح ورار إسرائيل ليبانوس ممكات تمسرت حزب الله بحادق أن قبرش براو خبلون كلها إسرائيل أبلع ليبانوس أبزحالف 10 عامتات زوررت عنوت قوبط أن الماما متقعتاتنجن
እስራኤል ነብሳ ክትከላኸል መሰል ኣለዋ እስራኤል ከም ሃገር ናይ ምህላው መሰል ኣለዋ ዝብል ሽፋን እምበር እትኾንን ማዕከን ዜና የላን በአንጻሩ ምዕናው ወታደራዊ ትሕተ ቅርፂ ኢራን ቅትለት ላዕለዎት መራሕቲ ዕላማ ምግባር ቁጠባዊ ማሕበራትን ትካላት ማሕበራዊ አገልግሎት ኣብያተ ትምህርቲ ሕክምና መስመራት ማይን ካብኡ ዝኸፍአ ድማ ሲቪላት ምቕታልን ከም ስትራቴጂ ዓወታት ዝቐርብ ኣብ መብዛሕትኡ ሽፋን ናይዞም ጸብጸባት ዝጎድል ድማ ሞራላዊ ወይ ሕጋዊ ምርመራ ናይዞም ተግባራት እዩ ኣብ ልዕሊ ሲቪላውያን ሰባትን ዝወርድ ስቃይ ይኹን ዕንወት ትሕተ ቅርፂ ምናልባት ኣፍሉጦ ክወሃቦ እንተኮይኑ መብዛሕትኡ ግዜ ሰብኣውን ስምዒታውን ዕምቆቱ ተቐንጢጡ ናብ ኣሃዛዊ ጸብጸባት ጥራይ ዝወረደ እዩ ብኣንጻሩ ስጉምቲ ሕነ ምፍዳይ ኢራን ናብቲ ብተደጋጋሚ ዝቃላሕ ትረኻታት ስጋትን ሽበራን ክተኣሳሰር እዩ ዝፍተን እዚ ብጥንቃቐ ዝህንደስ ንሰባት እቲ ዘሎ ሓበሬታ ወይ ፍጻመታት ከም ዘለዎ ምሕባር ዘይኮነስ ንተዓዘብቲ እንታይ ብዛዕባኡ ከመይ ከም ዝስምዖ ምግባር እቲ ቀንዲ ዕማምን ኤዲቶርያል ፖሊስን ናይ ዘን ማዕከናት ዜና ምዃኑ ምስትባሃለ ይድሊ መብዛሕትኡ ግዜ እዘን ትካላት ሚድያ ገለልተኛታት ወይ ጸግዒ ዘሒዛ ነጻ ትካላት ምዃነን ዝገልጻ ጸብጸባት መብዛሕትኡ ግዜ ብስሞም ዘይተገልጹ ሰበስልጣን ስለያ ገምጋማትን ትንተና ክኢላታትን ወዘተ ብዝብል ተመለዩ ይኹን እምበር ከምቲ ክሪስ ሄጅ ነዊሕ እዋን ዝምግቶ ኣብ ከም ዝበሉ ወግዓውያን ምንጭታት ምጽጋዕ ዕጹው መስመር ሓበሬታ ይፈጥር ጋዜጠኛታት መተሓላለፊ ትቦ ስልጣን ወይ ረብሓታት ስልጣን ምዃኖም ይዘቃለ ኣብ ጉዳይ ኢራን እንተርኢና ንኣብነት ገምጋማት ስለያ ከም ዘረጋግጾ ብዝብል ንስትራቴጂያዊ ዕላማታት ዘገልግል መልእኽቲ ዘሕልፉ ኮይኖም ይቐርቡ ንኣብነት ስርዓት ኢራን ኣብ ቦትኡ ክጸንሕ ተኽእለሎ ግን ከዓ ኣመና ክዳኸም እዩ ዝብል ኣባህላታት እቲ ኩናት ዋላ እውን ከምቲ ዝሓሰብዎ እንተዘይከደ ኣድማዕን ምኹነይን ዝብል ሓሳብ ብስውር መንገዲ የስርፀ ከም ዘለዋ ምስትባሃለ የድሊ ማዕረ ማዕርዩ ድማ ኣማራፂ ኣረኣያታት ዘይምህላው ብፍላይ ካብ ውሽጢ ኢራን ኣንባቢ ምስ ትረኸብ ብነቐፌታዊ መንገዲ ንኽዋሳእ ዘለዎ ዓቕሚ ይድርቶም እዚ ማለት እቲ ክውንነት ካብ ውሽጢ ኢራን እንትርፎ ቴህራን ትነድድ ኣላ ህዝቢ ከማርር ጀሚሩ መንግስቲ ንቕንቕ ኢሉ ክወድቕ ቀሪቡ ዋጋታት ሃለኽቲ ሰማይ ዓሪግ ዝብል ትረኻ ዝደልዮ ትረኻ እንተዘይኮይኑ ካልእ መለሳ ዘለዎ ብዙሓት ኢራናውያን ዝስምዖም ሓቀኛ ስምዒታት ሽፋና ሂባን እቶም ዝቐርቡ ነቲ ኣብ ስደት ዘሎ ሻህ ባህላዊ ዝምጉስን ኣብ ስልጣን ክመጽእ ዝናፍቑን ሰባት ኮይኑ እዚ ድማ ብዝተቐናበረ መንገዲ ተዳለዎ ምዃኑ ብነቐፍቲ ክቃላዕ ጸኒሑ እዩ ሻህ ባህላዊ ምስ ቢቢሲ ፐርሽያ ዘለዎ ምትእሳርን እቲ ማዕከን ዜና ዝህቡ ኣገልግሎት ድማ ዝተሰወረ ስለ ዘይኮነ ናብኡ ከይድካ ምርጋጽ ይከኣል እዩ ምድምሳስ ዓውደ ጽሑፍ ምቕላል ግርጭት ካልእ መለለይ ዘን ሚድያታት ድማ ምድምሳስ ወይ ምህሳስ ታሪኻውን ጂኦፖለቲካውን ኩነታት እዩ ግጭት ኢራን መብዛሕትኡ ግዜ ከም ኣካል ታሪክ ምትእታው ናይ ውክልና ውግኣትን ዞባዊ ቁርቁስ ስልጣንን ዘይኮነስ ከም ሓደ ፍሉይ ፍጻመ እዩ ዝቐርብ ብዘይ ዝዓውዲ ትሕዝቶ ተዓዘብቲ ሌጣ ዛንታ ጥራሕ ሒዞም ከም ዝተርፉ እዩ ዝግበር መንግስቲ ኢራን ምስ ጥምረት ሓይሊ ምክልኻል ሃገራት ዝገጥም ሓደገኛ ስርዓት ተባሂሉ ዝግለጽ ዝተሓላለኸ ውሽጣዊ ፖለቲካ ኢራን ተራ ዞባዊ ተዋሳእቲ ከምኡውን ነዊሕ ዝጸንሕ ሳዕቤናት ምትእታው ወጻኢ ካብቲ ትረኻ ከም ዝእለ እዩ ዝግበር ካብ 50ታት ኣትሒዙ ኣብ ኢራን ዝተገብረ ምትእታውን ግልበጣ ናይቲ ብዲሞክራሲያዊ ኣገባብ ብኢራናውያን ተመርጸ መንግስቲ ብትካላት ስለይ ኣሜሪካን ብሪጣንያን ድሕሪኡ ዝሰዓበ ዕንወት ኣብቲ ሃገር ምኽንያት ምስረታ እስላማዊ ሰውራ ኢራን ኣሜሪካ ዝቐስቀሰቶ ኩናት 8 ዓመት ኢራንን ዕራቕን ኣሜሪካ ኣብ ጎኒ ዕራቕ ብምዃን ውጉዝ ኬሚካላዊ ኣጽዋራት ንዕራቕ ብምዕጣቕ ዝፈጸመቶ ታሪኻዊ በደላትን ካልእን ምልስ ኢልካ ከም ዝረአ ይግበርኒ እዩ ጥራይ ንሓለዋ ሰውራ ኢራን ምስ ሰይጣን ምምስሳር ኮይኑ እቲ ኣንጻሩ ዝግበር ድማ ከም ቅቡል ሕጋውን ሞራላውን ተገይሩ ከም ዝዕደግ ምግባር እዩ ስለዚ እዘን ማዕከናት ዜና ስፍሓት ናይ ትረኻ ብምጽባብ እሞ ስለምንታይ ሕጂ እዘ እንተኾይኑ እንታይ ኣማራጺታት ከተተሓሒዙሎም ዝኣመሰሉ ነቐፌታዊ ሕቶታት ከም ዘይለዓል ወይ ንሽሙ ሸፈፍ ኢልካ ከም ዝሕለፍን ዝገብሮም ኣብ ዘተተሓሒዙ ዝቐርብ ኣገባብ ትረኻ ልክዕነት ምውቃዕ ዒላማታት ምዕቡል ኣጽዋርን ምዕባለታትን ቅጽበታውነትን ዝኣመሰሉ ስምዒታት ዝፈጥሮ ድራማውነትን ዝጥዕሙ ትረኻታት እውን ኣለዉ
أب كم تعذبتي ناستنتنو زخون جيزة خمزه اللو مقبار مخانو دما كيلاتات يردو إذا أقبا بقراربا أقالبو هزبي كم زمارخ بمقبار نتزقبر عمز كم زحطولون زمارا مرولون كي قبركا كم قبول كم زوصدو مقباريو نتكنولوجيا وبقعات زدقاقم ويزود السراغتات تعنواتن مورالاو قلولاو زي كونس كالو خمز حاسبون مقبار سعلميو اتي بتوم هاوك أصوار أمريكا أبلا لحد بيت تمرت دكان السيران تفتسم مغزفتي نمنتاي كم سجير زبل تحتاتنا تبزلو من قد هيكربن كومزامو سولو فتصاميتات اتوكينات نخمر مرو بزاقادت كونتا زي كونس كم حدا تخطاتا لفتصاميتات يو تتبسي بزحلف اتازيو حداقانيا اتحازا نتعابلا لترخا زفتاتون دمسطات كم زعبسو وي كم زنصاقو مقباريو أبزي نتعابلا لمعرابا وترخات فتاتن معكنا زين الجزيرة الجزيرة بمنقص قطرت محاجر معك زينا خوينا نبوليس وطا قطر تسوقم تبايلات وكاسيام انتوخوانا إذا ترخاتاتا مبدا تاريخا وكونتاتن مخنياتاتن بفلاي قديات معكلا مبراق ندحر بايتا كوينات روسيا يوكرين بعافشا انصارت معرابا وترخا بمخاد ميزان جيوبوليتيكا متحز عبت رقم تتصاوتتني زنقر أبرسيو نسباو سكيات زوم كويناتات بمقلاح أسكحك حنا السعبينات كوينات هريام نابنت نكوينات غازة زيادة نتسباو قلولاو كابتا أهازات ويكوصرتا زموتن زقوصر نواتاي زتبتاتنا سدرابيتات ززغتو مقالو بزي آلاي استرفا سدرابيتا شماغلتات نتحت وريدا أزيو زاسكحك سباو زانتاتاتك على عام بسنك زدما كاب إسرائيل تأجيدا بزحت غازيتينياتات هادما تقاتلهم يوم اتي تنتلقيل استرف قتلت هببت غازيتينيا شيرين أبو عقلا دما كم أبنتي تكاس فلسطيماويت أمريكاويت غازيتينيا شيرين أبو عقلا إسرائيل معرباو قماقم بزعبا زقبرتو متقعد تتبصبو لابز نبرت وانا تقاتلام الجزيرة شيرين بحيلتات إسرائيل بفلات كومون بچكان كونيل كخم تقتلت يحبر بتوسخي غازيتينيا مخانا زقالت مكالا خالت ايه تخلينا كوانت نبرت ايه سنايبرغن ابرسا خمزو وقعا كمسخا خر عيني يخون دهيرز وصا حبريتا ارقاقي جويو قدام المنستر إسرائيل قن اب جيزة ملو تخصي برت بزعاتو فلسطيمويان تقتيل اخذكون كم تخل بمقلاص نتفت سامك حديو إسرائيل غازيتينيا تات مقنطال تراي زي كونس كوشت هاجرا زوصا حبريتا خمزهيلو بمقبارون تفلتتيام روكي كرنا أبزكار زلو كينات إيران بدرونات الميسايلات إيران زفت أمزلو متقعتات كوشت إسرائيل نتزورد عنوات مقلاص كم نوريزو سد نزي دفيرات تتصب مع كنزينا معرابون إيلان نابنة تابقصات نيويورك تايمز وي بي بي سي وي سي إن داسيسكا كابتي أرستاتات حيزو زقبرا قبابا وهابا زينا بغليلو نمر دايكال أبزت الرخا نيزي وانا وكينات حدا خابت زيادة مستبهال زليو مدايات نيزي حجي زلو قجت سبسبات إذن معكنا زينا نبسجتن قطعن إذن حنا مفدا إيران تقالعن زلوها محازوت أمريكا زغانا هاقرات وشمتيو أبزم داي إذن قدايات كوينن زلوها هاقرات زلونا الراية هزباوي ويمهراو رئيتوتات نبزحتو إجيزة كم كالاو خيني غير مهلاويو إزي أقداس ترقم زلويو ترغاتات ميديا نقل دمتات لعلى خالوت بخميك قدامنت كم زهبون نتزنها سرعة مسر السلطان كم زدلدلن كارو يكبرم تمكرو نيتم بغتا بتكونتات تتسألو أوش متعارب يكون أوشت إيران مبزحتو تمامي ويبدها بزيكونا لمن قديز غرب ويكا يقربن مبزحتو تزوها بشفان مغصلتان يتتسنها تصوصواي كم زخون بزرقاقت ملكا ترايو كوينات قوتتر زقبرلون رتعون بوليس مخانو أمريكان مشارختان زقبرو دما كل جيزة قونو فتحاون قبولن نزل مصرات زما اتوكينات وصيتو خم حدر بزخل تنقاقه بوطنن بلوث تكنولوجي تتقيمكا علاماتات كعوت كم زخل زحبر تراخي عبلالي نزل صارر دما بوتان جيزن كم زخلا وي كم صبو يقبر مالتيو سلازي نتبدحر تكوينات زلو كوينات نمردا مالت ترا ميديا لوم تعذاب زي كونس كم نطف تساتافنا تكوينات مخان مرأي مالتيو إذا مالت جن كلهم غازيتينياتات بحماق دليت واسو مالت زي كونس أبعابيو اتسرحو له محاور تكالات نتزنقرو وزانتاتات يوصنو مالتيو نزا قباب زن مبداه وين مردا زينا بخمين هلوخون نترقمان مفلات يحتت زتفر علي منشتات مدلاي
عبلالة الرخاتات أبحث مئتاو نزلت حلالة كوننات بزغال لما قلتيتات كقرب كله زي مقبالا حطوتات نغريبك ممرمرن يدلي كمتي ريكس هيزتنكو ميديا من نوح السلطان مزخون نهزب مقلقال يقارز بجيزة كينات زكونتات زب فلاحة دقنيايو التواقع بزتأفا هيوات رايزي كونس أبزتلبز زحاقتات يساقان اتي مس إيران زقبر زلو كينات أموداتا بزاتي يخون بمدقام حادي وغن حدا معالتي دوك بليو اتبدهرة كينات زلو كينات جن أبلعلة الرخان ترقمن أرارادان زقبر كارسك قلسليو أبزحبو قجة زي اتعدا قليلا يكونن مغنياتو دمتن فقادن هزب زازابع بوليستات عامت وطعان بعابي دما عبل القب الزمخني بومن صدما تاريخ زتصحف مخانيو لزش نخشر المبارن بعلو انتاينتن زمناو كينات بقيقا مردام هالتيو كبرات تخطاتلتي اتكوينات بميسايل ترايزي كونس بغالات وني كايدالهم نقحاتنا نمعباي حابريتا كاب حدا من جتراي كين وصل يدلي أبزعبا زلكم ريتو أبكم انصحفوا لنا نزي فيديو لايك بمقبار دما نخالوت نقبت حقزو سلام. I just want to thank President Donald Trump for liberating the people of Iran. Thank you. So kind of you. So generous of you. I mean, really, how selfless you are to spend $200+ billion on Israel and the Jewish supremacists. Thank you so much for liberating Iran. My goodness, look what you've done to the place. It's so much better already. How wonderful. Thank you. Thank you, President.